السلام عليكم. وعليكم السلام. الظاهر انك مديون ومكسور. ايه يا اخي، الديون لين فوق راسي. شو رايك العب وياك لعبه؟ اذا فزت راح اعطيك مبلغ من المال تسكر ديونك، بس اذا خسرت راح اعطيك طراق. شكلك انت مال مسلسل لعبة الحبار هذا اللي فيه ازرق واحمر. لا، بس العابي غير. شو العابه؟ لعبه العنبر، كل اللي عليك تسويه انك تضرب الغرشه اللي هناك بالكورة هذه. سهلة. روح مرة ثانية. لعبه التيله، كل اللي عليك تسويه انك تلمس الكورة. تفضل. بنلعب كوك، انت عد وانا بنخش. يا ويلك بس المس الباب. 300. جاري. مثل ما وعدتك سكرت دينك. كيف؟ 300 اللي مسلفنك اياها مو بطايع تردها، خليته يردها لك طراقه. والله الشغلانة هذه تعب. خلاص انا سامحتك، باقي واحد مسلفنا 1000 للحين ما رد لي بيسه. اوه، هذه ماله وايد شغل. تعال بدلك عليه. يلا توكلنا على الله.